صباح الخير، صباح النور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. حبايب قلب هانو، صباح النشاط والحيوية والطاقة الإيجابية، نهار جديد، يوم جديد، روتين جديد، كله مليان تفاؤل وطاقة إيجابية. يا ربي إن شاء الله يوم سعيد ويوم جميل ويوم موفق للجميع يا رب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. روتين يومي، أم معناها في دارها متحملة مسؤوليتها، مسؤولية صغارها. حسيلو نحاول ننظم وقتي بطبيعة، وقت نخلي وقت لداري، وقت لصغاري، وقت لقراية ولادي، وقت لبنتي ال bébé، وقت لنفسي، وقت لعائلتي، وقت لزوجي، وقت ليكم انتوما، وقت للناس الكل. نهارنا نقسموه شوية شوية للناس الكل، نرضيو الناس الكل. هذوما هوني قعدتنا وهوني سهرتنا وهوني ركشتنا وهوني نعديو أكثرية الوقت نتاعنا. بعد فطور الصباح والكل ما صورتش الحقيقة معاكم فطور الصباح، خاطر ما صورتش، مش ديما معناها نصور. ساعات نحب نصور فطور الصباح كي نبدا عندي برشا وقت، والا كي نبدا وحدي وصحيت ديما عندي وقت، معناها نحب يا باش نصوروا هيك على رواق يا ماهوش لازم، فهمتوا؟ توا عطلة، معناها تحسوها في العطلة كل شيء يدخل بعضه، معناها فهمتوا؟ الوقت يتبدل، وقت فطور الصباح يتبدل، وقت فطور نصف النهار يتبدل. تحسوا نخرجوا هكا على ال rythme المتعودين به كل يوم. هذاك rythme القراية حاجة وال rythme العطلة حاجة أخرى. نتصور الأمهات الكل راهم كيفي، ديما هكا نهار لحد يتبدل وإلا العطل. المحلة تحسها عطلة ندرا كيفاه، تحس روحك مغسورة هكا ولا مضبوطة ولا ما نعرفش اني نتوما كيفي ولا. على خاطر ما عديوش الامتحانات، تحس روحك معناها لازمك ما نعرفش ان تخصص وقت للقراية. معناها في العطلة كان جاو عداو الامتحانات قبل العطلة كان خير برشا، كنا نعديو العطلة مرتاحين. حتى ما نعرفش حاسيلو، مازلت كي بداية المحالة هي العطلة، مازلت ما عملتش programme كيفاش. المهم توا نعرف حاجة بركة اللي باش نخليهم يرتاحوا ساعة ايامات شوية باش يحسوا بالعطلة، خاطر احنا زيدا بيدنا كنا نقراو ونعرفوا شنو معنيتو عطلة ومحليها العطلة، محليها الفرحة نتاع الصغير بالعطلة، فهمتوا؟ خليهم يعرفوا قيمة العطل والكل، ويعرفوا وقت القراية قراية، وقت العطل عطل. ما شاء الله معناها جمعتين ينجموا يرتاحوا، ينجموا يلعبوا، ينجموا يقراو، وديما ديما ديما راهم عندهم وقت اللعب حتى مع القراية، مادام صغار مادام عندهم وقت للعب. نحكي على الصغار اللي كلامي موجه للأمهات اللي صغارهم في عمر صغاري، فهمتوا؟ هيك هو معناها مش ديما تضغطوا عليهم قرايه قرايه وتخليوهم ما يلعبوش. بالحق لازمهم يلعبوا، خاطر لازم يعيش الطفولة نتاعو كيف ما يلزم، معناها يلعب ما يخلي حتى شيء في قلبه، خاطر باش يجي نهار ويكبر وما عادش باش يلعب كيفنا احنا. المهم الدنيا عندي نظيفة، هو الروتينات كل يوم راهم تصوروا ما تصوروش معاكم، اما راهو كل يوم. باش نعتذر برشا حس في الشارع، المهم ما عليناش. قلت لكم روتينات صورنا ما صور، نحكي على روحي صورت ما صورتش، ديما فما روتينات، فهمتوها؟ الدنيا ماني نقول دنيتي نظيفة، معناها هكا باش نعمل فيها دوره هكا، معناها فهمتوا دوره وكهو، خاطر هي نظيفة فارشه زربيتي عندها نهارين بالكشي وكهو، معناها كل شيء نظيف مشمس، الغلافيت مبدلين، كل شيء حاسيلو. حليت الشبابك، خليت البيبان، خليت الدنيا تتهوى. شبيه حتى حد ما سالني على غيدوده هوني. normalement في الصباح تبدا غيدودات معايا، غيدوده رقدت قامت شوي، قامت بكري اليوم. قيمها بوها بكري خاطر هو مشي معناها سفر يخدم بعيد، donc قيمها صباح قال باش توحشها برشا. كي قامت بكري وتقلب وقت نومها، معناها قامت هكيكا مع 5، نقول اني حاشيكم واحد حتى قبل حاش عويناتكم، عاودت رقدت معناها بعد توا هكيكا مع 9 هكيكا، معناها قبل 9 شوية عاودت رقدت، معناها نومها تبدل، فهمتوا؟ وقتها هكا صغير كي يفيق نهار هيك تبدل وقته نتاع النوم، تحس النوم الكل تفرس. حاسيلو لميتك الحوايج المسخين هذيك ندور به معايا من بيت لبيت، نلمد فيها الحوايج المسخين. نعتذر على بشاعة المنظر، هذيك هي معناها روتين حقيقي من غير نفاق، من غير حتى شيء معناها، فهمتوا؟ هذيك هو معناها احنا امهات واللي عندها صغار، هذيك هو بتلقى معناها كل شيء، تلقى برشا حاجات طايحين. حاسيلو هوني هاكا طفيت عليه الضوء، هاكا مسك شربت ال biberon نتاعها ورقدت. وما ننساش زيدا باش نغسل الكراتب نتاع صغاري، اغزر التراب والكل تبي يكركروا فيهم حالة. حاسيلو ساعات يتكب عليهم الماء، وماء مع التراب ما معناها تتمسخ فيسع. donc باش نغسلهم من اول العطلة، معناها باش نحاول نقضي قضيتي الكل ونركح داري ونغسل الكراتب والكل معناها، ونخلي روحي، ما نخليش روحي اخر وقت معناها نتضغط، احتمال اصلا الطقس يتبدل في الاخر والكل، فهمتوا؟ donc هاكا نحاول ديما نقص على روحي. هاكا فرغتها من الكتب والكراسات اللي فيها والادوات، قعدت نتفقد فيها فيهاشي حاجة هيك، خاطر هي فيها برشا تروسات ولا شنو. حاسيلو هو يحط ما شاء الله، يوزع ادواته في البلايص الكل. ريتوها محليها، ال qualité نتاعها top. هذه اللي شاركتها معاكم في الفيديو ذيك وقت خذيتها من الفريب، تهبل تهبل يا البنات والله صدقوني. غسلتها مش اول مرة باش نغسلها، معناها غسلتها قدش من مره، وين نرى معناها منظرها هيك ولا مش مزيان وليت مسخه نمشي نغسلها. بصراحة هو حبها على الاخر، وعنده راهو واحدة اخرى نتاع مناول، اما يقرا به هي كل يوم من بديت القراية، معناها ما عجبته، فهمت؟ نقولوا هز ساعات الاخرى بدل ولا حاجه، يقول لي لا. حاسيلو بعد حطيت صابوني تغسل. هذايا المقطع هذايا مصور عنده يجي نهارين، حاسيلو في الليل تفكرتوه هذايا وقت صورت معاكم في ديكاتلون، فك الفيديو هذاك اللي مشينا مع بعضنا لديكاتلون. وقت حبيت ناخذ الغيداء، غيداء وقتها ما تمشيش وما لقيتش ال pointure نتاعها، يا اخي فاجأني بوها. ان شاء الله ربي يخليه، ان شاء الله ربي يخليه ويديمو نعمه في حياتنا يا ربي، ربي يطول في عمره ويديم عليه الصحة والعافيه، ان شاء الله يعيش ويجيب لهم يا ربي. هو قعد في بالي وقتها زاد هو عجبو على الاخر، يا اخي مشى فاجأني بيه وجابوا الغيدوده. توا غيدوده ما شاء الله ولات تمشي، شفتوا محليه يهبل يهبل. حسيلو ما فهمتش المفاجاة الغيدوده ولا لي اني ما عرفتش نفرح ولا ما نفرحش. بطبيعة اي حاجة تفرح صغاري تفرحني، اما تعرفوا شنو قال لي؟ عندي ليك مفاجاة والكل وجبت لك حاجة انت تحبها. قعدت نستخايل حاسيلو، خاطر اني عندي برشا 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 حاجات نحبهم، قعدت نستخايل فيهم الكل. حاسيلو في الاخر طلع صبات الغيدوده. ان شاء الله تلبسوا وتقطعوا بالصحه، وان شاء الله يعيش ويجيب لهم يا ربي، وان شاء الله ربي يرزق كل مشتاق، وان شاء الله ربي يعطي للناس الكل يا ربي. ان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنيو الناس الكل. اللي يشتهي شهوة يديرها في عشاء. هانو اشتهيت عصبين، عصبين ساحلي، عصبين دجاج. بصراحة باش نكون صادقة معاكم، اني ممكن هذه المرة الثانية ولا الثالثة باش نعمل، معناه يتعدوا على الصويبع المرات اللي عملتهم فيه. هكا هو حاسيلو خديت معدنوس، عندي شوية سبناخ، ما عملتش سلق بصراحه، عملت معدنوس وسبناخ، شوية صدر متاع دجاج، قطعت شوية بصل اخضر، شوية فلفل احمر، شوية هريسه عربي، شوية تبلو كروية، شوية فلفل اكحل، شوية نعناع شايح، اللي عنده شوية حمص يزيد، وتخلطهم بشوية روز ولا شوية برغل ولا شوية شوربة شعير. حاسيلو كل حد شنو متوفر عنده. اني بصراحة ما عنديش روز وما عنديش برغل، عملت شوية شوربة شعير. حاسيلو المهم يجي فاوح، راهو تقولش عليه ريحة عصبان فايحة الكل في الكوجينة. وتحطوا هيك، نحطوا في ال papier Alfred ونحطوا هيك شوية شويه، معني ما عملتش كمية كبيرة اني. وحاسيلو كل حد يعمل حسب العائلة نتاعو. وطيبت به كسكسي، هو كسكسي بالدجاج ومعاه هيك معناها زوز كعبات مثلا من عصبان الدجاج هذا. حاسيلو عصبان دجاج، عصبان سردينة، عندهم العصبان يعملوه برشا انواع. بصراحة وللامانة راهو يجي فاوح، معناها اني ذقته عند برشا عباد بصراحة، وحتى باللي نعملو اني معناها برغم ما عنديش فيه خبرة يطلع بنين على الاخر، خاطر هو بنين. هكا هو حاسيلو هذوما الكعبات اللي عملتهم، 4 كعبات كهو فيه 1000 بركة. فما شكون زادا يحطوا في اوراق الكرنب هذيكا، يتسمط هكا شوية في الماء باش تطرى الورقة، ويلفوه كيما يلفوا العصبان هكا بالخيط. برشا يعرفوا معناها السواحلية كيفاش يعملوا العصبان، يعملوه هكا بالخيط. انا راهو العصبان نخيطو، معناها ما نعملوش على الطريقة الساحلية، نخيطو بالخيط هذاك كيفاش تعلمت في دارنا. المهم هذيا كانت وصفه نتاع الفطور نتاع اليوم. بالطبيعة كي باش نعمل كسكسي في الفطور اكيد ماهوش باش نعملو اكيد مش باش نعمل كسكسي عشاء، خاطر ما نجموش نتعشيو ونفطروا كسكسي. حسيلو ارتحت شوية ومن بعد مشيت عملت شوية خبز. مش اول مرة معناها نشارك معكم الخبز، سميد وشوية خميره وشوية ملاح ونعجنهم بشوية مي دافين ونخليهم يرتاحوا شوية، ومن بعد نطيبهم. باش نعملهم ساندويتشات كل واحد حسب الذوق، حسير اللي يحب اومليت ويحب مع هريسه ويحب جبن، الا عندي الكتب بن ربي هذيك هو باش نخليه لهم عشي وكهو. هنايا بعد ما طيبتهم ما شاركتش معاكم بصراحة، خاطر شاركتها معاكم في قداش من فيديو. هذه كان الفيديو متاع اليوم، ما حبيتش نطول عليكم. صورت برشا حاجات اخرين في نهاري، كنت نجم نصور برشا حاجات، اذا كنت نجم نصور حتى العشاء ونعمل ساندويتشات، اما الحقيقة ما حبيتش نطول. ما تنساوليش ال like للفيديو، الاشتراك في القناة، وبسلامه ان شاء الله في فيديوهات اخرين.